السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير هانيين؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، ما ناقصكم حتى شي خير، اموركم طيبة ان شاء الله الرحمن الرحيم. جيتكم اختي بواحد الفيديو جديد، فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون كله افاده واستفادة. فيديو غادي نقول لك منه من هنا جمعي راسك، من هنا غادي نقول لك ردي البال راسك، من هنا غادي نقول لك يدك ديري ليها هكا اختي، ما تخليش يدك مشرقة، ما تخليش يدك متقوبه، ما تخليش المصروف اللي جابو النهار يديه الليل كي كيقولوا، يدك تكون هكا، لان الوقت ما بغاتش اختي ترخي، الوقت ما بغاتش تبقاي غير لقيتيها تشريها، الوقت ما بغاتش يعني تبدير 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 يعني بلا حتى شي افاده. نزير يدي اختي، انا ما جيتك بهذا الفيديو حتى تعلمت وتعلمت بزاف ديال الدروس، قلت ارى نتشارك معهم هذا الفيديو هذا. غادي نبدا واحد المبادرة ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي نبداها، قلت ارى نتشاركها معكم ان شاء الله، تكون فيها فائدة لكم وتستافدوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. اولا البنات، ها انت اختي، اولا بغيتك اختي تاخدي ليا بحال هاد الصنيديقه، بحال هاد الصنيديقات موجودين فين ما مشيتي، كاينين هاد الصنيديقات. الا ما درتيش اختي هاد الصنيديقه وما جمعتيش راسك بها، راه ما عمرك ديري شي حاجة. والا كنتي من النوع اللي واخا كيشري كياخذ يعني صنيديقه ويبدا فيها ويبدا يجمع، وفي الاخر كيحلها وكيبدا يجبد داكشي اللي فيها، يعني اللي فيه ما هناه، اللي جمع مثلا غتجمع في هذا الشهر تجمع واحد البركة، في الاخر ديال الشهر وقفت عليها ولا هذا وتنوض تجبدها. سيري يا اختي الا كنتي من هذا النوع، سيري يا اختي عليك بالقرعة، لان القرعة ما غتقدريش ديري لا هكا ولا هكا، القرعة غيخصك تلتزمي مع الناس، يعني عطيتي هذا الشهر خاصك الشهر الاخر تعطي، الا شديتيها هذا الشهر غيخصك الشهر الاخر ضروري ما تعطي. انا هذه غير نصيحة لوجه الله، كي كنتي ربة بيت ضروري ما يكون الصريف في يدك، ضروري ما تقوليش ليا لا ما عنديش، لا ما كيبقى لياش، لا والو، لا الوقت مزيره، لا دا الوقت مزيره، الوقت مزيره عليها، خاصنا نوضو نجمعوا الوقفة ونوضو نديرو علاش نوليو. كنتي يا اختي خدامه ما تبقايش اختي هذيك الخلصة، ديك البركة اللي كتجيبيها في الاول ديال الشهر كتحيدي منها كاع داكشي الاساسي وداكشي المهم وداكشي اللي بقى كتمشي تطرقيه في الخوا الخاوي. لا، تكسيت هذا الشهر ما نتكساش الشهر الجاي، خلي لدوير الزمان، خلي للصحة، خلي للوليدات الا مرضوا، خلي بزاف د الحوايج. كنهضرش انا مثلا على اللي راجلها خدام ميسور امره، هي حتى هي خدامه و كتبدا غتخسر تخسر تخسر. لا اختي جمعي راسك، الله يرحم الوالدين، جمعي راسك. داك الراجل علاش انتي مجوجاه؟ مجوجاه باش تصرفي عليه؟ الا كنتي مجوجاه باش تصرفي عليه غير رديه لمو احسن، يبقى حدا باباه يعطيه باش يمشي للقهوة. الا كنتي غتخدمي وعندك وليدات وانتي والراجل معاونين ما فيها باس، ولكن ضروري ندير علاش نولي اختي، ضروري. هادشي اللي غادي نقول لك، ويلا بلا ما نزيد نطول عليك الفيديو، يلا نوريك الطريقة اللي غادي نتبعناها ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكما قلت لكم غنتبعها ابتداء من اليوم ان شاء الله تعالى، 1 في شهر 10، وغادي نحلوها ان شاء الله الرحمن الرحيم السيمانة الاولى ديال 1/2025. غنبداوها ان شاء الله 1/10/2024، وغنكملوها ان شاء الله في السيمانة الاولى كاع ديك 8 9 في 1/2025. الغرض منها اننا نجمعوا 5000 درهم في مده 3 اشهر. اي اختي غادي نجمعوا 5000 درهم في المدة ديال 3 شهور. حزمي راسك وكوني لاله ومولاتي، ماشي نهار كتزيري ما تلقاي حتى حاجة، كتلقاي غير الحيط اللي كتكي عليه، ماشي انت النهار اللي كيوقف عليك كتعطيه، اللي كيتزير كتعطيه، نهار كتوقفي انت كيقول لك والغالب الله ما عندناش. علاش اختي انا نمشي نمد يدي؟ علاش اللي ما نديرش هذه اللي نرجع عليها، نخبيها تحت حويجاتي ونبدا نحط فيها، نحط كل نهار نحط واحد البركة، كل نهار نحط واحد البركة، حتى لواحد النهار دايرة انني غادي نحلها في 3 شهور، تكمل ديك 3 شهور ونمشي نقضي بها واحد الغرض. انا هذه ان شاء الله الرحمن الرحيم باغا نقضي بها واحد الغرض اللي صراحة كنت باغاه وغادي نتشاركو معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم الا كتب الله. كنت غادي نخليه سر، راه غادي يبقى سر، اما الى ولكن ضروري من بعد غنتشاركها معكم، وضروري غادي نحلها معكم، هذا هو المهم، غنحلها معكم. وإلا خديت ديك الحاجة اللي انا باغاها بديك 5000 درهم راه غنتشاركها معكم باش نحفزكم اختي، نحفزكم وندير فيكم شوية ديال الحماس وشوية ديال النفس. ديري فيك شوية ديال النفس. بعض المرات راه كاينين شي عيالات الله يحسن العوان راه ريحه كتقلب عليها ما كتلقى باش تشريها. علاش اختي توصلي لهاد المرحلة؟ لا، حيت ما دايراش علاش تولي، ما دايراش صنيديقه تحطيها تحت راسك وتعنقيها كل شهر وتعنقيها نهار اللي تبغي تحليها اختي. المهم بلا ما نزيد نطول عليك، اجي نوريك كيفاش غادي كيفاش غنبداو هاد الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم البنات انا هنايا سطرت بالمناسبة هاد الصنيديقه هادي انا حاطه فيها شي صريف، كنت الصراحة ما حطاش فيها بزاف للامانة، يلا حاطه فيها قولي شي 100 درهم، 50 في 5، يعني شي 155 درهم تقريبا هما اللي حاطه وضاربه عليهم هنايا. وهذه راه كنت درتها من شحال هادي وكنقول اليوم نكملها، كل نهار نحط، كل نهار نحط، الساعة والو ما حطيتش. ولكن هاد المرة هادي صممت وقررت على انني هاد الصنيديقه غنديرها ان شاء الله الرحمن الرحيم تعالى، غنديرها وما غاديش نحلها. عليها درت هاد الفيديو هذا باش هاد الفيديو هذا يعقل عليا ياك، ومنين توصل الوقيته غيخصني ضروري نعاود نصور فيديو اخر باش نحلها معكم. بالمناسبة هاد الصنيديقات راه موجودين فيما مشيتو دابا راهم موجودين. هاد الصنيديقه انا نهار مشيت خديتها لقيت فيها هنايا باش تربحوا الهدف 3000 درهم. كنت عواله زعما انني غادي نجمع واحد 3000 درهم في واحد المدة اللي هي قصيرة معقولة. صافي دابا انا وعد بلا ما قلت انا قررت انني غنجمع 5000 درهم في مده 3 اشهر. كيف ما قلت لكم هاد 3 شهور هاد 3000 درهم ما غاديش انا هاد الصفحة هادي ما غاديش نخدم بها، غنخدم صفحة اخرى وغنلصقها هنايا. انا هنا سطرت، ها هو سطرت هنا، انا غادي نوريكم عن قرب. سطرت وهذا الشيء هاد الوريقه هادي هي اختي هاد الوريقه اختي غنشدها وغنلصقها هنا، وهي اللي غادي نخدم بها ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نوريكم هنايا عن قرب. ها انا اختي هذه هي الوريقه اللي قطعنا من الدفتر. عندك غادي ترسمي ليا واحد الجدول بحال هذا، غادي ديري فيه من 1 حتى 100. كل نهار غديري 1 2 3 4 5 حتى 100 ان شاء الله الرحمن الرحيم. هادي فيها هاد الحساب المجموع ديالو 5050 درهم. هاد 50 درهم بغيتي اختي تزيديها من بعد زيديها، ما بغيتيش تزيديها راها في صالحك، زدتيها راها في صالحك، ما زدتيهاش راه شغلك هذا. كان المهم عندي هو انك تجمعي 5000 درهم في المدة ديال 3 شهور ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي. غادي تشدي يا لاله كل نهار غادي نبدا بدرهم، بسم الله، ونبدا بدرهم. غادي نبدا بدرهم النهار الاول درهم، النهار الثاني 2، النهار الثالث 3. هذا الا كنتي مواظبه، وغادي تبقاي غاده على واحد كل نهار، كل نهار ورزقو، كل نهار اشنو غادي تحطي فيه. ولكن الا كنتي مثلا اليوم واجدة عندك واحد 16 درهم مثلا، غادي نحط هذيك 16 درهم وغادي نضرب عليها. واجدة عندي 5 دراهم، غنرجع لديك 5 دراهم في النهار الثاني وغادي نحطها. واجدة عندك 100 درهم، واخا 100 درهم هي النهار الاخر، غادي نضرب عليها ونحط هذيك البركة ديال 100 درهم. ماشي ضروري مثلا اليوم خاصني نحط 27 درهم، اذا اليوم خصني ضروري هاد 27 درهم تحط. بالعكس الا كان عندك مثلا اكثر حطيه ماشي مشكل، كان عندك قل رجعي لهداك النهار اللي ما حطيتيهش فيه، راه كيبقى عليك دين هذاك النهار اللي مثلا نقصتيه وما حطيتيهش، راه كيبقى عليك بحال شي دين، بحال شي كريدي. فمنين نهار تجمعيهم عاوتاني حطي. المهم عندك هو تحطي كل نهار، حطي واحد البركة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغنبداوها ان شاء الله في 1/10/2024، ياكم 1/10/2024، ياك. شهر 10 اختي شحال فيه؟ فيه 31 يوم، غتجينا تقريبا هنا. شهر 11 غيجينا تقريبا حتى هو هنا فيه شي 30 يوم. شهر 12 حتى هو وقيله 31. المهم غيجينا تقريبا في 92. شحال غيبقى لينا هنا؟ غيبقى 1 2 3 4 5 6 7 8، غيبقاو لينا 8 ايام في شهر 1. ما فيها باس اختي، نهار 8/1/2025 تحلي الصنيدقه ديالك تلقاي فيها البركة ديال 5550، 5050 درهم، عفوا 5050 درهم. علاش اختي؟ شكون عطاك هذيك 5050 درهم وانتي واكله شاربه لابسه شبعانه ما خصك حتى شي خير؟ وهذاك الشيء اللي كان كيشيط عليك هو اللي كنتي كتحطيه في هاد لاله مولاتي اللي غادي تجمعك وتجمع لك يدك. شكون عطاها لك؟ منين يوصل اختي شهر 1 نمشي نتبرع بيها، نمشي ناخذ بها شي حاجة ديال الذهب، نمشي نشري بها شي حاجة مثلا للدار. واخا انا ما متفقاش مع هذيك القضية ديال انت مزوجه ونهار كديري القرعة تمشي تطرطقيها تلامط، نهار كديري القرعة وتشديها تمشي تطرطقيها رواده والى اخره. انا بصراحة ما متفقاش. واخا عاوني راجلك الا كان يستاهل، الا كان يستاهل عاونيه. كان هو قائم بالواجب ديالو، هو اللي يتقضى للدار، هو اللي كيفرش الدار، هو اللي يعني اي حاجة خصات في الدار كياخدها، كيتقضى طلامط، خاص شي ريدو كيتقضاه، ميعنات. هذا هذيك 5500 درهم سيري يا اختي تانتي تبرعي بيها، سيري شري ليا روايح، سيري طرطقي ليا شي سنيسله في عنقك، سيري طرطقي ليا شي طوينقات في عنقك. نتيا عامرة ليا غا plaqueur، اش بغيتي بشي plaqueur؟ راه ال plaqueur راه كيدير لك الطاقة السلبية، راه ال plaqueur كيعبر على انك واحد الانسانة اللي اش غنقول لك، ماشي بحال الذهب. الذهب كيعبر على انك انسانه راقية وانسانه غالية، انسانه عندها النفس. ماشي لاقيه ليا ال plaqueur اختي ب 20 درهم و70 درهم وغادا ديريه وتقولي لا حكا ما عنديش نجمع ونديرو ديك 20 درهم و70 درهم اللي مشيت شريتيها plaqueur، نجمع اختي وحده على وحده وحده على وحده ونضرب واحد الشهرين ولا 3 شهور ونضرب والديها السلسلة هي هذيك، نضربها خاتم في يدي، نضربها طوينقات في ودني. انا عارفه ماما وخوتي غيسمعوا غيشوفوا هذا الفيديو هذا يقولوا لي انت اللي ضربك على الذهب. ايوا الحمد لله، اللهم اللي ضربنا يضربنا على الذهب ولا يضربنا حاجة اخرى، الحمد لله، اللهم لك الحمد. المهم البنات انا هذه غادي نشدها اختي، غادي نلصقها هنا ان شاء الله، وكل نهار غادي ندير غنحط فيها واحد البركة ان شاء الله. يلا اختي اشنو قلنا؟ صافي اتفقنا، كلشي باين، كلشي واضح، كلشي مفهوم. يعني راه ما عندك فين غادي تلفي في هذا الجدول هذا. كيف ما قلت لكم هذه غنلصقها هنا ونتوكلوا على الله ان شاء الله. بلاتي انا غنحط معكم دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم هنا شي حاجة. بالمناسبة البنات هنا غادي تبان لكم بانني ضاربه على واحد 50 درهم، ماشي انا اللي ضربت عليها اختي، واحد الصغيرة عندي انا غنردها 50 درهم. ها هي واحد الصغيرة عندي شافتني هنا كنكتب غنط وهي تخربقها ليا، وما كان فيا بصراحة ما ينوض يعاود هذا الجدول هذا. المهم ها هي هنايا، راه ماشي ضربت عليها ولا حطيتها هنا ولا لا، مازال هذه راه يلاه غادي نبداها معكم اليوم. ان شاء الله الرحمن الرحيم يا ربي. باش غنبداوها البنات؟ عندي هنايا شي سخره، كنت باغا نخرج نشري شي تخربيقه. شتي اش غندير؟ بسم الله. غادي نحط فيها هنا، ها هي هاد 100 هادي، ياك انا حيدت عليا واحد 100 درهم اختي، وغادي نديرها هنا. هانتي ياك باين لك، ها انا ضربت اختي على 100، ضربت على 100 درهم ياك. عندي هنايا شي صريف كان بقى ليا، تسخرت وبقى عندي شي صريف. علاش غيبقى؟ نحيدو باباه، ولكن خصني نخلي شي حاجة هنا في البسطام ياك، باش كل نهار نحط حاجة. بلاتي انا غادي نشوف هنا اشنو غادي نحط. حطي بعدا هاد الدرهم اللي عندي انا هنا، بلاتي هاد الدرهم هادي غادي نجمعها مع مثلا عندي هنا درهم ياك، عندي 2 دراهم هي 3، مع 3 هي 6 دراهم ياك، مع هاد 4 هي 10 دراهم، 4 6 لا 8 9 10. المهم 10 دراهم حيديها اختي، ها هي قدامكم. انا بحال ديك اليومين ولا 3 ايام ها انا حيدتها اختي. هنا ها حنا حيدنا 10 دراهم وحيدنا، لان هادو عندي الصراحة غادي غيبقاو. هاد 100 درهم عطا ليا مول الدار، قال لك لاله ديالك الله يحفظو ليا اختي. ها نخلي هادو الصفر، هاد الصريف اختي ما غنخليهش، غنزيد نحيد هاد 10 دراهم ها هي ياك. الصرف البنات صافي حاولوا 10 دراهم اخرى. عندي هنا واحد 12 درهم ها هي 10. علاش غيبقاو؟ هما الصراحة ما كانش عليا ندير الدراهم، وهاد الشقوقه كنت باغا نبقى ندير فيها غير الوراق. شنو لحد دابا؟ لحت 10، لحت 12 درهم. ها انا حيدتها اختي، هادو يرجعوا هنا. هادي 10 كان عليا نحط 20 في مرة، ها هي 20. ها انتم صافي. انا قررت اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم ما غنحبسش ان شاء الله تعالى يا ربي. هذه 20 درهم وغادي تبقاو غاديين على هاد الطريقة هذه ان شاء الله. انا حطيتها قدامكم وبديت نجمع ان شاء الله. نطلبوا التيسير، طلبوا لي التيسير وكنطلب لكم حتى انا التيسير يا ربي. اللهم يسر، الله يسر اموركم وامور الجميع يا ربي. كما قلت لكم انا ما غنخدمش ب 3000 درهم لانني اطمح الى شيء كبير. قالك اللي طلبها اختي طلبها كبيرة، حنا طالبين 5000 درهم ان شاء الله. غادي نلصقها حنا، غنلصقها هنا ان شاء الله، وكل نهار غادي نضرب على شي حاجة. الرزق ديال داك النهير غادي نبقى نضرب ونحط هنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا اختي كنتمنى هذا الفيديو هذا تكوني استفدتي منه شي حاجة، وضروري غتكوني استفدتي منه، وضروري تنوضي وتقعدي وتجيبي هاد لاله مولاتي هي اللي غتجمع لك دوير زمانك، لان هاد الطريق اللي انت غاده فيه غاده بلا حتى شي خلاها واحد بلا قواد، غير غاده عشوائيا، ما خدامش هادشي. نوضي جمعي راسك، الوقت ما بغاتش هادشي، الوقت ما بغاتش هادشي اختي. يلا بلا ما نزيد نطول عليكم، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، احبكم في الله، مع السلامة.